رنين جايبه بوكيه ورد، شلون ما تجيب لي؟ شلون ولا مرة جايبت لي بوكيه ورد؟ رنين، hello. Hello. شلون ما تجيبي لي ورد؟ مالي. ايش بيه يعني؟ ليش ما تجيبي لي ورد؟ شنو ما ليش رنين؟ صار لنا 20 سنة اصدقاء، 20 سنه. يعني انت محتاج للورد؟ اذا انت وردك سكتك لو لا؟ شنو انت ايش صايرة خاطر الله؟ راح يموت مني غيران. بس والله العظيم صايرة كلش حلوة رنين، بابا عمي، يلا امشي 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 امشي. باربي باربي صايرة. ايش عجب؟ عليك بجيتكم ايش قد كان وزني؟ ايش عجب؟ طبعا كذا وزنها 150 كان وقوه متحمليها ونجاملها نقول الله. دا يقول ايش دحش قلكم؟ لا كذب، يعني كانت ارشق من هيك. لا لا، كان وزني 100.